البنات اللي بغات تعرف زهيدي واش original ولا ماشي original، انت اختي l'emballage ما تحكميش فيه، هذا ديال الصدر. تلقاي اي نوع ديال l'emballage ماشي ضروري، اللي مهم هو هذا. كتلقاي فيه هذه الكتابة هنا بيج برياس ولا شنو، وكتلقاي فيه زهيدي محفورة هنا، و la date طبعا تكون بعيده. تقدري تلقاي في هذا اللون، تقدري تلقاي في هذا اللون. بالنسبة لتحت غتاخدي بحال هذا، ماشي مشكلة l'emballage، تقدري تلقاي في اي لون. مثلا هذا تقدري تلقاي في هذا اللون، تقدري تلقاي في هذا اللون. اللي مهم هو هذا الدخلاني مكتوبة فيه بيج هيب دايرة به، وهنا زهيدي محفر، و la date طبعا ما كتكونش بعيدة وما كتكونش قريبه. هو ملي تاخدي راه خاصك تستعملي، حتى مالي ملي تجيبيهم من عندهم راه خاص يكون عنده la date بعيده، لحقاش هو مكمل غذائي كله اعشاب طبيعيه، يعني خاصو تستعمل. ملي غتبداي تستعملي فيه وتاكلي غادي تشمي مثلا في tiroir ولا شي بلاصة، غادي تشمي الريحة ديال الاعشاب خارجه من داك ال tiroir. هادشي اللي كاين البنات، اللي بغاتو مرحبا بها، واللي دارها بونزوي كتاخذ معها هاد ال sérum. هاد ال sérum حتى هو عندي متوفر، اللي بغات شي حاجة دوز عندي للخاص في الانستغرام، في اليوتيوب، واتساب، غتلقاو ضروري الا ماشي كاينه تما. مرحبا بكم، خلي لي audio فيه المفيد ديال المفيد باش نجاوبك، ومرحبا بكم. هذا هو l'original، غير وريتو لكم. خديتي من عندي مرحبا، خديتي من بلاصة اخرى مرحبا. كيصلح للمرضع والحامل، الوحيدة اللي ما تاخذوش المرضع، بومزوي، القولون السكري، الناس المراهقين او الفوق راه زوين. 3 ايام الاولى كيرخي واحد شويه، من بعد خطير. الا قلت لك هذا الفوق راه الفوق، الا قلت لك هذا لتحت راه لتحت. هادشي اللي كاين.